الساحق الخولاني، الثلاثاء 12/11، الساعة 7:30 مساء. يضربون الناس غازات مسيل الدموع، غازات لونها اخضر، ما نعرف شنو وضعها، والناس تختنق وتتقيأ. يعني مو بس اختناق، اختناق وتتقيأ الناس.